السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير ومهنيين. اليوم حبيت نشارك معكم هاد الوصفة تاع لوبيا بيضة، تجي عاقدة خاطرة ما عندي ما نقول عليها وبزاف بنينة. بنتها بنة بلا لحم بلا دجاج وتجي بنينة. صدقوني إذا جربتوا الوصفة تاعنا اليوم ما راكمش رايحين تزيدوا تستغناو عليها. قبل وبلا ما نطول عليكم نروح نشوف الوصفة تاعنا اليوم. ما قبل ما نبداو نصلوا على حبيبنا عليه أفضل الصلاة والسلام، ونبداو الوصفة تاعنا على بركة الله. هنايا عندنا لوبيا بيضة اللي كنا بيتناها ليلة كاملة في الماء، ولا نصف كيس من الخميرة الكيميائية. غد من داك الصباح جبتها عاودت غسلتها مليح مليح وقطرتها كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش تنفخت معايا. هكذا لازم تكون لوبيا تاعكم، ومن المستحسن انكم تستعملوا نوعية لوبيا تكون مليحة. هنايا كخضروات عندنا حبة تاع جزر تكون كبيرة في الحجم تاعها. عندنا ايضا حبة تاع بصل تكون متوسطة في الحجم. عندنا ايضا حشيش مقطفة كيما راكم تشوفوا. عندنا الثوم، انا هنايا هذا الثوم كنت مكونجيلياتو، وانتوما تقدروا ديروا 4 فصوص ولا الخمسة يكونوا متوسطين في الحجم. عندنا ملعقة من الطماطم المصبرة. وكالتوابل واش عندنا ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، عندنا نصف ملعقة كبيرة من الفلفل العكري، عندنا نصف ملعقة من الملح، عندنا أيضا نصف ملعقة من الكمون، وعندنا نصف ملعقة من رأس الحانوت، وحدة مرقة الدجاج. هذا هما المكونات تاعنا تاع نهار اليوم اللي نستحقوهم في الوصفه تاع اللوبيا. هاد اللوبيا تجي بزاف بنينه بزاف هايله. قلت لكم اذا جربتوها ما راكمش راح تزيدوا تستغناو على الوصفه تاع نهار اليوم. جربت بزاف وصفات تاع لوبيا، بصح اللوبيا بهذه الطريقه تجي بنتها بنه. بلا ما يفوتني الفيديو نكملوا الوصفه تاعنا. نحطوا اللوبيا تاعنا في القدره، واللي ما عندها لا كوكوت خير وخير ديرها في لا كوكوت وشنو تعسها. انايا فضلت اني نديرها في القدره باش كل وحده ما عندهاش لا كوكوت تقدر ديرها وراهي رايحه تخرج معاها وتجيها بنينه. نجي نقطع زروديه هذه تاعي الى مربعات ولا مكعبات والى دوائر، كل وحده تقطعها كيفاش يحبوها افراد العائله تاعها. واللي وصلت معايا لهذه المرحله نقول لك اختي العزيزه، من فضلك روحي ديري ضغطي على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس، والضغط ايضا على زر الاعجاب فضلا وليس امرا، باسكو راهم المشاهدات نقصوا والسوايع راهم يحبطوا لي. ما نقدرش اني لازم لي تكونوا نتوما داعميني. ان شاء الله تقدروا هذا الامر وتفعلوا زر الجرس كما قلت لكم وزر التنبيهات. نروحوا مباشره نكملوا نقطعوا الحشيش مقطفه تاعنا كما راكم تشوفوا الى قطع هكذا بهذه الطريقه. وهنايا اللي الافراد العائله تاعها ما يحبوش حشيش مقطفه ولا ما يحبوهاش تبان، تشدوا هذيك الحشيش مقطفه غسلوها كما قلت لكم، ديروا لها ربطوها بخيط غذائي وحطوها في الطرف. نجيبوا ايضا الحبه تاع البصل تاعنا هكا، نجيبوا الحبه تاع البصل تاعنا ونقطعوها، مش نقطعوها قصدي نشلحوها كما راكم تشوفوا. ما تقطعوش حتى لتحت، قطعوا بصح ما توصلوش حتى لهذوك هذيك الوسمها تاعها التحتانيه. نتوما اسونسيال راكم فاهمينك شغل شلحوها برك. زيدوا ايضا هذاك الثوم ونزيدوا الطماطم المصبره بهذه الطريقه. من بعد نجو نضيفوا التوابل تاعنا اللي قلت لكم عليهم مقبله، نضيفوهم كامل هكذا. نتمنى منكم تجربوا هذه الوصفة تاع اللوبيا. كل مبتدئة ما تخرجش اللوبيا تاعها بنينة ولا ما تعرفش تحضرها، اعتمدي الوصفة تاعنا اليوم وراكي رايحة تدعيلي ان شاء الله. نحطوا كامل هذوك التوابل مع بعضهم هكذا. من بعد واش نزيدو الزيت. هنايا الزيت انا درت 5 ملاعق تاع الزيت باسكو عندي كونتيتي كبيره، وانتوما لا كانت اللوبيا تاعكم غير شويه ديروا 3 مغارف برك. انا كيما قلت لكم درت 5 مغارف باش تجيني بنينه وتجيني فيها الجو تاع البنه كيما نقولوا. الزيت هي راح تزيد تبننها. علاش؟ باسكو ما فيها دجاج ما فيها لحم.
نروح نجيبو ماء عادي من الحنفية يكون بارد، ونضيفوه للوبيا تاعنا حوالي لتر ونصف هكذاك، وكل وحدة والكمية تاعها. دوكا ما تقيدوش بنفس كمية الماء اللي درتها انا، باسكو انا درت كمية لاباس بيها تاع اللوبيا، وانتوما كل وحده والكميه تاعها، كل وحده شحال دير. هكا نخلطوا كل المكونات مع بعضهم ونروح نحطوها فوق النار. هنايا تزيدوا ديروا زوج وريقات رند، انايا نسيتهم من بعد ضفتهم. هنا نروح نحطوها فوق النار، لازم من النار مع الاول كي تكون هكا بارد في بارد، قوي لها النار، كي تبدا تغلي نقصوا للنار. هكذا شوفوا، هاي اللوبيا تاعي بعد ما بدات تغلي حطيتها فوق النار وبدات تغلي، شوفوا كيفاش. هنايا راني رايحة نقص للنار، نرجع النار شمعة. انتوما الا كان عندكم شغالتكم ولا ديروها، نوضوا فوتوا فيها صباح، نقصوا للنار وخلوها طيب على النار تكون مهيلة. هكذا باش تجيكم اللوبيا تاعكم بنينة ومجمرة في نفس الوقت. هنايا ها هي اللوبيا تاعي بعد ما خليتها خذت لي حوالي ساعة وربع فوق النار، على نار كانت قليلة. شوفوا كيفاش ولا طابت ولا طايبة زبدة. من بعد واش راح ندير، هذيك الحبات تاع البصل تاعنا اللي كنا ديرناها مع بعض، هذيك الحبات تاع البصل شوفوا هاي نجي نحيها كامل، نحي كامل هذيك الحبات تاع البصل هكا، ونحطها في هذا في الطاس وفي تاع البغا، الطاس تاع البغا، ونبدا نميكسيها. هاد الحبات تاع البصل هي اللي راح تعطي لي هذاك البنه، صدقوني راكم رايحين كي تذوقوا هذه اللوبيا تقولوا فيها اللحم ولا الدجاج، هي ما فيها ني لحم ني الدجاج. السر تاعها في الحبات تاع البصل اللي انا رايحين نرابيوها، راهي رايحه تعطينا صوص تكون ملبيه وفي نفس الوقت بنينه وبنتها بنه، ماشي نفس الطعم كيما نسكر في جو البصل مع الاول ولا نحوه دركا يختلف تماما، بنتها بنة ديجا كي تكونوا تميكسوا في هذا البصل. صدقوني تطلع واحد الريحة تنف نف. المهم اخواتي، ها هو البصل تاعنا بعد ما رابيناه هكذا، ونجو نضيفوه نحطوه فوق اللوبيا تاعنا. انا نشل بشويه ما هذا الطاس تاعي، نشلو بشويه ما ونكمل نفرغ فوق اللوبيا هكذا، نخلطوها. انا هنايا بانت لي انه اللون تاعها ما راهوش حميمر، وانا نحبها لازم تكون حميمره. زدت لها شويه بابريكا ولا فلفل عكري، حوالي ملعقه تكون صغيره هكذا. هكا زدت لها غير شويه ورجعتها فوق النار، خليتها غلات واحد 7 دقائق هكذاك وطفيت عليها. نزيد لها شويه رشه خفيفه تاع الكمون، كما نعرفوا اللوبيا كامل تحب الكمون، البنه تاعها راهو في الكمون. هكا ونحطوها فوق النار ونخلوها تغلي كما قلت لكم واحد 7 دقائق، ونجو نشوفوها في طبق التقديم. وفي الاخير هاي اللوبيا تاعنا بعد ما طابت جت بنينه معسله تقطر بالبنه. نتمنى منكم كامل تجربوا الوصفه تاعنا اليوم، باسكو ماكمش حين تندموا اذا جربتوها. بزاف بنينه وخاثره بنتها بنه. نقول لكم ان شاء الله يكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. واخواتي تعيشوا حبيباتي، راني في حاجه انكم تدعموني، ونقول لكم الى وصفات اخرى ان شاء الله.